الباك، والله غير هبلني، والله غير هبلني. صح اخو وشراك بلا ما نقولك وراك، راك في الكلاسة تسوفري مع الباك، وقرايه في هاد البلاد قرايه what the fuck. كي سقسيت الاستاذ عطاك bulletin brisé. اخي حالة تلاميذ تحت الجنة. ولكنني أحس بالبرد. شو stress وين يوصل؟ Sérieux شكون نتيا؟ انا باكي اللي غادي تفوتني في la fin d'année وما راكش révisé. Bac في maths باكية في maths. Ça y est ça y est هادي والله لا عجزت ن réviser. عجزت والله لا عجزت. زين كاع واخا عجزت عليه. اي اي نوض ن réviser. هاد الزين هذا ندفع فيه 18 la moyenne. يا باكية يا باكية. راني soulagé ت شوية، stress قتلني يا جدك. ما فهمتش ولا هذا الخوف ولا كي هذه المرة الثانية اللي راح نجوز الباك. انا جوزت وما نجحتش، راني نعاود فيه وخايف لهاد المرة الثانية ما نجيبوش، ولو كان نخسر كيفاه؟ شوف لازم نحبسو. ماكش تسب، انا السب. عندي الباكس، ما تخلينيش انا والفيسبوك شكون يحلو شكون؟ بصح معليش. OK اكرم عندك الباك. تليفون. بلال خرج نشوف خلاصه. الهندسة في الفضاء، حساب الاطوال المساحات والحجوم، الاوضاع النسبية المتساويه للمستقيمين، المستقيم والمستقيم، استعمال التحويل. برا فيش ما تزيدوش تدخلوا عندي حتى تجيبوا والديكم. بدلت كراسة ورحت نقرا غير مع القارئين. ومن هنا نستنتج ان x في صفر يعطينا صفر، و x وصفر عفوا. استاذ ما فهمتش هذه اللي قلتها تالية. ايوا سما ماكش تبع. اي ما تبقاش تكسر لي في راسي، انا شهرتين نديها ولا نقول لك حاجة راك باغي تفهم. اروح دير عندي l'école. نبداو بالحاجة الاولى واللي هي les branches الشعبات. ما اذا رحت première année scientifique t'es mort، واذا رحت langues راك سلكت. Deuxième année واذا كملت scientifique t'es mort، واذا رحت maths techniques t'es mort، واذا رحت maths élém، واذا رحت gestion راك سلكت. وتزداد النسبة بلي راك راح تجيب الباك ب 10% واللي هي نسبه معتبره. راك شايف هاد العفايس كاع بالنسبة ليا انا وما رانيش نجمع. منذ العام كامل والسنة الدراسية كامل والديك وفاميلتك وصحابك يسموك باك. تعرف شنو bac؟ Bac Déjà باش تروح تقرا للباك ما تقدرش. انا زعما يما خمت عليا باش ما ن réviser ش وحدي، parce que كي ن réviser وحدي sûr مانيش حنقرا. صافي زعما عيطت لصحابي باش يقراو معايا. كي قرب الباك تولي تحب دير عفايس jamais درتهم. Par exemple تحب تشوف les Mickey يخرجوا les films جدد، غنى جديد، و surtout تولي تحب ترقد بزاف. هاد العام الباك ولازم تجيبوه، وكل ما تجيبوش الباك ولا ما تحفظوش ولا ما تبقاوش مهتمين بقرايتكم راح تخسروا الباك وتصرالكم fin carrière. اوه صنع عندي الباك يا لازم زي روحي يا باش ندي العام فرح شيبانية ياك. هذيك هي لازم زيرو شوية. Eh oui ال problème تاع الطالب الجزائري انه يكذب على روحه، وانا واحد من الناس اللي يكذبوا على رواحهم surtout في ال domaine تاع القراية. كل يوم نقول لك غدوه نبدا غدوه نبدا غدوه نبدا ان شاء الله نبدا. الحاجة الصعيبه العام اللي تكون تفوت فيه الباك هي كي تكون مستمتع بالحياة، تضحك وتلعب وزاهي وفرحان، وفجاة تتفكر بلي عندك الباك. Nuts. Got him. عندي الباك ما عنديش الحق باش تكون فرحان وسعيد. ال problème c'est que الضمير يأنبك باطل، تعدي ما تريفيزي ما تحفظ ما تحل cahier، شغل عندك الضمير بصح داك الضمير يعرف يفكرك كي الكلب. ايه يا ولدي بكري كنا نقراو على ضوء الشمعة يا وليدي. ايه والصباح واش كتديروا؟ ياه شكون نديرو؟ الرومية الرومية عزيوز. اوه صباح خير. صباح النور. لاباس؟ les hommes يا كيفاش؟ راه مسحبه اليوم راه fort والله ما شاء الله. وانتي فيها خير ان شاء الله. واش هادي مريومه بتحومه يا ها مريومه بتحومه. يا مريومه قلت لي والله شوف فيها attention هذه راه خلاص دوك تزوجها هذه. البركة عليك البركة.